يا جماعة حد يلحقني، جمجمتي بتنقح عليا وحاسس بطبل بلدي شغال جوه. أنا متعود على فنجان القهوة بتاعي دلوقتي وفاضل ساعتين على الأذان. ألف سلامة على جمجمتك يا سكيلتون. اللي عندك ده اسمه صداع انسحاب الكافيين، وعشان نفهمه لازم نتفرج على الخناقة اللي بتحصل جوه المخ. أنا الأدينوزين بتاع النوم والكسل. شغلتي أروح أقعد على كراسي مخصوصة في المخ اسمها المستقبلات عشان أقول لمخك يلا ننام. بس مش على مزاجك يا أدينوزين، أنا الكافيين، بطل المزاج وكينج المنبهات، وأنا اللي بمنع المخ من الكسل. وعشان أنا شبه أدينوزين بالظبط بقدر أسبقه وأخطف كل كراسي المخ وأقعد عليها وأطرد الكسل وأخليكم صحصحين طول اليوم. يا لهوي، الكافيين أخد كل الكراسي. أنا كده هفضل أتحوش جوه المخ واستنى أي فرصة عشان أحتل الكراسي لما الكافيين يقوم. أنا شريان المخ، طول ما الكافيين مسيطر وقاعد على الكراسي أنا بكون ضيق ومش ضاغط على المخ وبوصل له دم على قد احتياجه. بس في نهار رمضان الكافيين مش موجود والكراسي كلها فاضية. هجوم يا رجالة، احتلوا كراسي المخ فوراً. الحقوني! هجوم الأدينوزين على كراسي المستقبلات خلاني أتوسع جدا، والدم هجم عليا فجأة زي الطوفان. وهنا يجي دوري، أنا وحش الصداع، بموت في العروق الواسعة دي. بمسك الشاكوش بتاعي وافضل اخبط في دماغك تك تك تك. الدم المندفع زي الطوفان مع الخبط بتاعي بيعمل لك النبض والوجع اللي حاسس بيه في راسك، وبخليك مش طايق لا النور ولا الدوشة. أنا كده فهمت الخناقة. طب والحل إيه يا دكتورة؟ أشرب جردل قهوة في السحور عشان أخزن كافيين يقعد على الكراسي طول اليوم؟ إياك تعمل كده، القهوة في السحور بتخليك تفقد مية كتير وتدخل الحمام، فهتعطش جدا وتصدع أكتر. أنا الحل السحري، لازم تشربوني بكمية كفاية من الفطار للسحور. أنا بعالج الجفاف اللي أصلاً بيزود الصداع. ونشرب فنجان قهوة واحد بس بعد الفطار بساعتين عشان نظبط المزاج من غير ما نضر جسمنا، ونقلل الكمية بالتدريج. يا ميت خسارة، المية الكتير وتظبيط القهوة بيطردوني من المخ. أنا أروح أدور على حد تاني يكون مصدع. الحمد لله، طوفان الدم هدي ورجعت الحجم الطبيعي، مفيش طبل ودق ولا وجع راس تاني. يا سلام. أنا هنسى كوباية القهوة الكبيرة بتاعتي دي وأبدلها بالمية عشان أحافظ على جسمي من الجفاف وأفضل فايق ومركز. رمضان فرصة نتحكم في عاداتنا، مش هي اللي تتحكم فينا. خففوا من القهوة واشربوا مية وناموا كويس عشان تفضلوا مصحصحين من غير صداع. وأشوفكم الحلقة الجاية من حلقات وندرلاب. سلام.